النور، مساء الأنوار، مساء الخير. نتلاقى شوية. هل من مشاهد؟ نعرف دلموس. هل هناك من أحد؟ السلام عليكم. مساء الخير. سلام. مساء النور، مساء الخير، مساء الخيرات، مساء الأنوار. أنا نستنى يتجمعوا شوية ناس ندير هاد اللايف. نستنى في عدة أشخاص. هل هناك من أحد؟ عليكم. شكرا. هذا على الأقل بالزبدة. فوالا. هذا لازم ندهنوه مليح باش ما يلصقش الاكل تاعنا. ندهنوه مليح.
فوالا هكذا. نبدا بتقطيع البصل. على الاقل نقطع البصل. هذا شعرته. فوالا اليوم راح نديرو ان بلا فريمون اقتصادي وغني. فوالا واسمو طاجين الجبن. طاجين الجبن. نقول لكم انا نديرو جربته ونديرو، يعني ماشي جربته، بنين فريمون لذيذ، حتى الاطفال يحبوه. علاه؟ لان المكونات تاعو يحبوها كاع الاطفال. فيه دجاج، فيه جبن بيان سور، فوالا، فيه بيض، خبز يابس، فوالا هاي ديك لا شابور، خبز يابس ملحي بيان سور، وحليب. وحليب، قيس كاس حليب، وملقه. نكون طيبت بها ديجا الدجاج، طيبت بها لاصوص. راح نبداو. شوف انا نضرب الموس. بون نديرو شويه زيت في المرميطه هكذا، بس واحد جوج بغارف، ماشي بزاف الزيت على كل حال. فوالا نسخنوه مليح الزيت بيان سور باش نطيبو فيه الدجاج. الدجاج بون اللي يحب يدير كميه كبيره يدير كميه كبيره. يعني بديت كريمه. فوالا الدجاج قلنا اللي يحب يدير مثلا عائله تكون كبيره يدير كميه الدجاج، يعني كميه يدير لاباس بها. انا هنا درت صدر تاع الدجاج قطعته اونتي كيوب. تحبي طيبيه يعني على جهه ديريه، تحبي تقطعيه اونتي كيوب باش يراولي يطيب ديريه هذه كيف كيف. انا قطعته هنايا اونتي كيوب هكذايا باش يراول تم يطيب. تحبي ديري صدر كبير تحبي ديري صدر صغير. انا درت لكم هنا كميه قليله يعني قس شخصين هكذاك 3 اشخاص مش اكثر. فوالا قطعته. هذا دوك نطيبوه بالبصل، نطيبوه بيان سور نديرو اون صوص. فوالا باش ندير مليح. نخليوه شويه بيان سور، باسكو تعرفوا كي تخليوه اللحم ديجا يعطيكم نكهه ويطيب مليح، يطيب بيان، يجي بنين، يجي فيه لذه يعني. انا دائما نخليه كيما يقولوا المصريين ولا تاع الخليج مشوح، نخليه شويه هكذا. فوالا نديرو البصله، نديرو بصل بصح ماشي بزاف، ماشي بصله كبيره. هي على حسب
الصدر اللي عندك صدر كبير ديري حبه كبيره، عندك صدر صغير ديري حبه بصله صغيره. ونرمي هذا نخليه يتقلى معاه شويه، واحد 5 دقائق الى 10 دقائق. جربوها هاد الوصفه وديروها جد لذيذه. بون على كل حال انا ندير لكم غير اللذيذه يعني. فوالا لذيذ وصحي اون ميم طون، ماشي غير لذيذ برك. بون غادي تقدروا اللي يحب مثلا تقلي هذا البصل والدجاج في زيت الزيتون، اللي يحب زيت الزيتون. كاين ناس بزاف ما تحبش طيب زيت الزيتون وما تحبش تذوق المذاق تاع زيت الزيتون. انا عن نفسي نطيب زيت الزيتون، يعني سواء تكون لا صوص بلونش ولا تكون صوص روج نورمال، انا نطيب به. لهنا ما درتهالكمش بصوص بزيت الزيتون، درتها بزيت عاديه. فوالا ça sent très bon. J'adore cette odeur. فوالا ندير لها شويه بصل وشويه شويه فلفل بحال وشويه ملح. الواني المفضله الاصفر والاحمر والبرتقالي. ما نديروش بزاف ملح باسكو عندنا الفرomاج مالح، عندنا هذا وعندنا الكوريير. هذا ندير شويه فلفل اكحل ولا اسود، ما حليتهاش ميم با. فوالا نطيب، ندير المرق، ندير اون بتيت صوص، ما نديرش ترو دو صوص باش نقول لكم. هنا درنا دجاج، بصل، درت صدر بركه وبصل، فلفل اسود ودرت ملح. دوك المرق ماء سخون، هذا ماء ساخن نحطو يطيب. دير غير شويه، ما ديروش بزاف، انا با بزوان دو بوكو دو صوص. ها نرمي لها الحميصه. بون الحميصه هذه بيان سور الزبر تاع الدجاج يطيب بالخف، دونك الحميصه طيبتها ديجا شويه، ديجا راني نص طياب. نرميها مع هذا طيب سواسوه، تجي سواسوه، وهكا سورتو تكون الحميصه طيابه. ندير شويه ما فوالا. هنا يكفينا الماء، الكميه اللي درتها تكفي. فوالا نغطيه نخليه يطيب شويه، واحد مده 15 دقيقه ديجا يطيب، ديجا كي تقليه يطيب، ما خصوش شويه النار. فوالا ندير 15 دقيقه هايدي. دوك واش نديرو؟ دوك نخدمو طاجين الجبن تاعنا غيالمون، نخليو هذا يطيب بجيه، نوجدو المكونات الاخرى. نجيب الكوريير، نسيت ما حطيتوش. فوالا نجيب الكوريير تاعي. واش نديرو في طاجين الجبن تاعنا؟ بون قلنا هو اباس دجاج،
سيدير هاد الدجاج اللي طيب هنا دوقي طيب تمتم، عنده مده 10 دقائق ولا، نحيه نفتو ونخلطوه هنايا. نغسلو شويه. فوالا. واش عندنا؟ عندنا كاس بهدايا، هدايا ما عمرتوش بزاف. هذا الاورانج، اورانج ما كولور بريفيري، جادور الاورانج. لورانج كشوز دو كولور اورانج و الصفر، الاحمر. فوالا. بون هدايا قلنا خبز، كميه تاع الخبز هاديه كيدها بهدايا. نحطها هنايا هكذا. نزيد نص باكي تاع لا لوفور، ما نديرش باكي كامل، ندير اكثر من نص باكي، ماشي باكي، الا كندير اكثر من نص باكي باسكو كي تكون كميه كبيره نديرو باكي كامل كامل. نجيب مغرفه. ما نديرش كاع الباكي كامل، لا ندير هكذا. فوالا خليت شويه هنايا وندير هاد الكميه. قلنا على خاطر ما عندناش كميه كبيره تاع الخبز باش يجيناش كوميم الذوق غير تاع لا لوفور. كوميم عندها سيغتان. انا سبحان الله انا تجيني البنه تاع كل حاجه، مثلا سدير كل حاجه اللي نديرها بارسو كومبو فروماج نستبنو هكذا. لا لوفور ثاني نستبنها، انا نستبن مانيش عارفه تجيني هذاك الحموضيه تاع لا لوفور. فوالا درنا هنايا لا لوفور في الخبز، نديرو شويه فلفل اسود هكذا شويه ماشي بزاف. فوالا. عندنا ثاني هنا 100 غرام تاع فروماج، نقطعوها بيان سور اون كوب. نرميها هنايا، دوك نوريكم كيفاش تقطعوها في الكوب. كي ترموها هنا قطعتها انا غير مستطيلات، ومن بعد كي نرميها هنا في الخبز باش تقدري تقطعيها اون كوب باش ما يلصقلكش. كي تقطعيه بالموس هكذايا فروماج بلون يلصق في الموس. بون نرموه هنايا نعمدوه. دوك نوريكم. فوالا. ها نقطعو نديرو هكذا، نخلطوه هكذا حتى تشوفوا نخلطوه هكذا. من بعد نديرلو هكذايا ها يتقطع فاسيلمون اون كوب باسكو ما يلصقش. نكمل كاع هاد العمليه هكذايا نقطعهم. فوالا هكذا كامل يجيني مكعبات. فوالا. اللي يحب يدير اقل الفرماج يقدر يدير اقل. ها كيفاش يجيو المكعبات كي تقطعوهم بالخبز داخل. كي نرميهم داخل الخبز انت قطعي قبل مستطيلات ترمي داخل الخبز باش كي تقطعي مكعبات ما يلصقلكش. انا قطعتهم كامل مكعبات غير بالمغرفه. فوالا. فوالا. كاع المكعبات كملتها. نستنى نشوف هذا يكون طاب. خلاص طاب نورمالمون. ونديرو غير اون بتيت صوص، ماشي حاجه كبيره. المرقه ما تستحملش حاجه كبيره. دونك نقطعوا لها
بون دوك نزيدو اخي كنت تسمعوا فيا مليح، بس سقسيتكم شويه بلا كنت تسمعوني مليح. سعاد كتسمعيني مليح؟ سعاد ديري لي لايك لا كتسمعيني مليح. ان كور ايا تري بيان. بون دوك نزيد الكاس تاع المرقه، راني هنايا هكذايا، ونزيدو كاس تاع الحليب، كاس تاع حليب. قلنا كاس حليب، كاس مرقه، وكاس خبز مرحي شاكلور. درنا فيهم مكعبات تاع جبن ابيض. دوك نحيو هذا الدجاج، والدجاج نحطوه نفتوه ونزيدو نرميوه هذا الخليط هذا. الخنطة نحيه باسكو الحميصه طايبه، راني طيبتها ديجا من قبل. نوريكم باش تشوفوا بلي راه طايب. ها دجاج طايب. دوك هاد الدجاج نفتو، زيد نفتو تاني فتات صغير، ونخلي المرقه تغلي وحدها. نحطو هنايا كامل في لاطونش. هي ما تحبيش تقطعيه صغير ما تقطعيش صغيره، بون باسكو انا ندير لكم هكذا باسكو سي تاع لايف باش تشوفوه باش يطيب بالخف. ونقطعو يعني فتو نديرو فتات صغير ونرميه في الكوشه. فوالا هذا الحميصه نردها هنا. نزلبوه هكذا باش يبرد شويه بيان سور. فوالا الحميصه نردها طيب. نحطو نجيب فرشيطه نقطعوه هكذا عادي. ها بيان سور نتوما كي يكون عندكم الوقت يكون بارد تقطعوه ما خير، سي سا سي سور سي با. ومن الاحسن تخلوه كبير ما تقطعوش كيما قطعتو انا قلت لكم. انا السبب لاني راح ندير اللايف باش يعاود يطيب لي بالخف، باش ندير لكم الخليط وتشوفوه. ها حتى نكملو كامل.
حتى نكملو كامل نفتو كامل كيما راه. فوالا فتتو فتات صغير. فوالا شوف ونحرك بيان سور نخلطو هكذا. هيا نزيد واحد 3 حبات 4 حبات تاع بيض. فوالا زوج وثلاثة. فوالا نزيدو شويه غريير. ندير غير شويه، ندير كميه من الفوق وكميه داخل الوسمو داخل لافارس. جربوه تلقاوها فريمون اون ريسيت فريمون رائعه، سورتو تاع الوقت تاع البرد اللي كالوري كوميم. فوالا شويه باش نديروش بزاف، ولا حبي دير بزاف معليش تقدري ديري بزاف، ماشي شرط ديري غير شويه باسكو فيه ديجا لو فروماج بلون. سي بور سا نقولكم مديروش بزاف، دوك نديروه في المول. دونك درت فيه 3 حبات ولاد الدجاج. تقدروا تزيدوا هذه، نديروا 3 الى 4 5 نتوما وافراد العائله. ها معليش زيدوها. ما ديروش الملح باسكو بيان سور الفرماج لي دو فرماج فيهم الملح، غرويير فيه الملح والفرماج بلون فيه الملح. بيان سور لا صوص اللي طيبنا بها الدجاج انا اللي درتها هنا باسكو طيبته الصباح، طيبت صباح واحد قبيله ماشي صباح، درت لكم به تاع الصباح. وهذه تقعد اللي باش من بعد نسقيو بها، نوريكم كيفاش نديروا لو دريسي لو بلا. فوالا لا سي بون. عندنا مول هاوليك on l'a très bien beurré, généreusement beurré. Voilà. Donc هذا نديروه هنا. هو يخمر على كل حال. هكذا نديرو في الفوغ يطيبون. الكوشه تاعي سخنتها ديجا ونديرو واحد 40 دقيقه. 40 دقيقه يحمر يولي تري بيان يخمر فاصون يتنفخ خمر. فوالا نديرو 40 دقيقه يطيب. فوالا ندير له 40 دقيقه ونطفي على لاصوص تاعي. شو راه الصومه طاب الصوص تاعي نحيها سي بون. طيب
طيبه واجده. نوريكم كومون دريسي لو بلا. بسم الله. très bien. هاوليك كيطيب كيفاش تجي. voyez bien. فوالا ها كيفاش تجي كيطيب. فوالا طاجين الجبن، هذا هو طاجين الجبن. ديروه في الفور. là il vous coupez des tranches vous dressez dans un plat وتسقيوه بلا صوص والحميصه. دوك نديرها لكم. فوالا الماكله هذه تاع الشتا باش نقول لكم. ها ها on le dresse sur un plat. غادي نديرو هنايا نسقي لا صوص. هكذا شهية طيبة. جربوه ردوا لي خبر. سي فريمون ديليسيو. انا جيم سو بلا ميم لي زانفو يحبوه. فوالا انا واش نقول لكم. ليله سعيده، امسيه تاني سعيده، سهره ممتعه، شهيه طيبه. اللي حبيت تسييه. باي باي. ان شاء الله مع اون اوتر ريسيت لا بروشين فوا. باي باي.